الليلة غموض ورعب كلكم تنتظرونه. لن أقول مقدمة، بل سأطلب طلبا. إن آمنتم أو إن لم تؤمنوا، إن ظننتم أنه خرافة أو تعتقدون بحقيقته، هذا عالم خطير. هذا عالم فيه أذية، وهذه الممارسات لا تحمد عواقبها. ابقوا بعيدين. أردتم المعلومات والبحث في الحقيقة، لكم ذلك، ولكن ابتعدوا عن هذه الكتب، حتى وإن كانت الأذية والخطورة هي احتمالات فقط. لكن المعروف أن الدخول في هذا العالم ليس كالخروج منه. كتاب العزيف. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم هو الموضوع الذي انتظرتموه طويلا، وراسلني الآلاف منكم لتقديم حلقة عنه، حلقة مليئة بالغموض والغرابة والخطورة، حلقة جدلية بامتياز. موضوعنا اليوم كتاب، وليس أي كتاب. كان وما زال يثير جدلا واسعا عند مختلف الأديان والحضارات الشرقية منها والغربية. كتاب أقل ما يمكن أن يوصف به هو أنه أسطوري، انبثقت عنه العديد من الكتب، إلا أن النسخة الأصلية بقيت مخفية غائبة ولا دلالة واضحة عليها، وهوية صاحبه الأصلية بقيت مجهولة إلى يومنا هذا. لذلك أصدقائي، خذوا نفسا عميقا واستعدوا. كتاب العزيف المرعب. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على انستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. نبدأ حلقتنا اليوم من القرن الثامن الميلادي، وتحديدا من صنعاء اليمن، حيث نتعرف على الشاعر اليمني عبد الله الحضرد، الشاعر العربي المجنون كما كان معروفا عنه. هذا الشاعر بحسب ما تم تناوله حول شخصيته كان كثير الثمالة والانتشاء من المواد المخدرة التي كانت معروفة آنذاك، كما أنه كان شديد الولع بموضوع المخلوقات التي سكنت الأرض قبل الإنسان، وكان شديد الاقتناع بأن هذه المخلوقات ما زال لها بقية مختبئة في أصقاع الأرض، وبالأخص في أماكن الآثار القديمة، الأمر الذي دفعه إلى بدء التجوال على كل الآثارات والخرائب القديمة للقاء هذه المخلوقات التي كان يعتبرها مقدسة. فاتجه نحو العراق زائرا بابل القديمة وآثار الرافدين الخالدة، ومن ثم ذهب إلى أرض الفراعنة قاصدا أهراماتها التي زادت من قناعاته حول المخلوقات القديمة، ومن ثم قضى 10 سنوات وحيدا في صحراء الربع الخالي ليستقر بعدها في دمشق، حيث بدأ في كتابة الكتاب الأشهر العزيف. أما كلمة العزيف فهي تعني باللغة العربية أصوات الحشرات في الليل، والتي كان يعتقد العرب القدماء أنها أصوات الجن والشياطين الذين ينشطون في الليل. في كتابه سرد عبد الله ما قابله وواجهه في رحلته من مخلوقات غريبة إلى ما تعلمه منها من أسرار السحر الأسود وغرائبه، الأمر الذي سنفصله لاحقا في حلقتنا. موت عبد الله الحضرد مرتبط ارتباطا مباشرا بالكتاب الذي كتبه، فبحسب ما ذكر في الروايات وفي الكتب التي تناولت كتاب العزيف، فإن عبد الله أساء استخدام ما تعلمه من المخلوقات والشياطين التي قابلها، فارتد الأمر سلبا عليه. فبحسب المؤرخ ابن خلكان من القرن الثالث عشر الميلادي، أن وحشا من المخلوقات التي صورها عبد الله في كتابه ظهر من العدم وقتله. وفي بعض الروايات التهم عبد الله بوجود شهود أصابتهم الدهشة وجمدوا في أرضهم مما شهدوه. غريب. هنا في عام 738 ميلادي انتهت حياة العربي المجنون كما أطلق عليه هاورد لوفكرافت، أبرز وأكثر من تناول كتاب العزيف ونشر العديد من تفاصيله في العصر الحديث. هذه التفاصيل مع التعرف على استخدامات هذا الكتاب هي محطتنا التالية. المعروف عن هذا الكتاب أنه بعكس كتب السحر التي استخدمت علم الفلك والتنجيم لمعرفة المستقبل، والتي يعد كتاب نوستراداموس أشهرها، فهذا الكتاب يتحدث عن الكيانات القديمة والمخلوقات التي سكنت الأرض قبل الإنسان، إن كان من الجن أو الشياطين،
وأبرز هذه المخلوقات التي قابلها عبد الله الحضرد في رحلته هو مخلوق الكوثولو، وهو مخلوق أسطوري سكن أعماق المحيطات كما سطح الأرض. بحسب كتاب العزيف فإن عبد الله اكتشف بقايا إرم ذات العماد. بل وأكثر من هذا، يذكر عبد الله في كتابه أنه قابل الجن والشياطين في تلك المدينة، ومنهم تعلم السحر واستطاع العودة إلى الماضي السحيق ومقابلة مخلوق الكوثولو، والذي أصبح فيما بعد الشخصية الرئيسية في كتب لوفكرافت. ويذكر عبد الله أيضا في الكتاب أن الشياطين علمته كيفية استدعاء الموتى، فقام هو باستدعاء الموتى القدامى ليعرف منهم أسرار التاريخ الخفية. فأخبروه أن بعضا من الملائكة أحبوا بنات البشر فهبطوا من السماء وتزاوجوا مع البشر، فأنشأوا نسلا حكم الأرض لفترة ثم اختفى. هذا الأمر نجد له ذكرا في كتب سفر التكوين وأخنوخ، أبرز الكتب القديمة. بحسب ما تم تناقله عمن قرأ الكتاب فإنه مليء بالطلاسم والرموز والرسوم الهندسية الغريبة، والتي يعلم الناظر بمجرد النظر إليها أنها أدوات سحر. هذا السحر عدا عن أنه كحال كل السحر الأسود يسبب الأذى، فقد كان هناك هدف آخر من هذه الرموز والطلاسم. الهدف كان استحضار الجثث وإنطاقها لكشف المستور من الماضي. ومع التعمق في الكتاب ذو 999 صفحة نجد أسماء أعجمية وعربية، غربية وشرقية. هذه الأسماء هي للموتى منذ بدء الخلق. مرعب. بل نجد في فصل من هذا الكتاب قوانين الموت ومراحله وما بعده. طبعا كل هذا بحسب من استطاع قراءة الكتاب وترجمته، وهو ما ذكره لوفكرافت أيضا في كتاباته لاحقا. في الكتاب أيضا صور ورسومات لمخلوقات قد نقول أنها أسطورية وغير حقيقية، فأشكالها بحسب من رآها غريبة عجيبة ومخيفة. إلا أن عبد الله يؤكد في كتابه أنه قابلها ووصفها وصفا دقيقا، بل ورسمها ليهيأ لكل من رآها أنها حقيقية. بعض هذه المخلوقات ذكرناها سابقا في إحدى حلقاتنا. أنتم تذكرون حلقة مخلوقات الحن والبن وتوابعها، أليس كذلك؟ وأكثر النقاط رعبا هو ما تم ذكره عن الغلاف الخارجي للكتاب، فهل لكم أن تتخيلوا ما كان؟ أنصتوا جيدا. بحسب من رأى الكتاب والأخبار المتواترة وصولا إلى ما ذكره لوفكرافت، فإن الغلاف الخارجي للكتاب هو عبارة عن جلد الموتى. نعم، كما سمعتم، جلد الموتى. أما من أين أتى الجلد؟ فلم يرد أي شيء بهذا الخصوص، ولكم أصدقائي أن تتكهنوا الإجابة. بالطبع العديد منكم لفته ذكر كاتب أجنبي في خضم كتاب صاحبه شاعر عربي من القرون الماضية. حسنا، سأخبركم بالتفصيل كيف وصل الكتاب أو حتى فكرة الكتاب إلى واحد من أبرز كتاب قصص الرعب والمخلوقات الأسطورية. بحسب ما ذكرته معظم المقالات، وإحداها وثقت الأمر برسالة كتبها لوفكرافت بنفسه إلى الكاتب الأمريكي كلارك أشتون سميث، يخبره فيها عن تفاصيل توصله إلى هذا الكتاب. ترجم الكتاب أولا عام 950 ميلادي على يد ثيودور فيلاتس إلى اللغة الإغريقية، حيث اكتسب اسمه المتعارف عليه في الغرب، وهو نيكرونوميكون The Book of Dead، والذي يعني حرفيا العزيف كتاب الموتى. هذه النسخة أحرقها البطريرك مايكل الأول عام 1050 بسبب ما سببته من أذية لكل من اطلع عليها، حتى وصل الأمر لحد الجنون. عاودت الترجمة للكتاب العربي، ولكن هذه المرة ترجم إلى اللغة اللاتينية. في عام 1228 قام كاهن يدعى أولواس وورميوس بترجمة النسخة العربية، ولكن الحبر الأعظم آنذاك غريغوري التاسع أيضا قام بمنع النسخ الإغريقية واللاتينية، وأقدم على حرق كل ما تمكن من الحصول عليه من نسخ، إلا أن نسخة وحيدة نجت من الحرق، عثر عليها كما يقال في المكتبة القديمة للفاتيكان. هذه المرة وقعت النسخة بيد ساحر إنجليزي يدعى دكتور جون دي، فقام هذا الساحر بمساعدة مساعده إدوارد كيلي عام 1586 بترجمة الكتاب إلى اللغة الإنجليزية للمرة الأولى، إلا أن النسخة لم تطبع بشكل كامل من قبل أي دار نشر، وبقيت النسخة الأصلية في مكتبة أوكسفورد إنجلترا. هذه النسخة وقعت بيد أحد أشهر السحرة في العصر الحديث، ويدعى أليستر كرولي. هذا الساحر تأثر بشخصية الحضرد لدرجة التقمص وإعادة السفر إلى الأمكنة التي يذكر الكتاب أن الحضرد قصدها. أليستر هذا تعرف إلى امرأة تدعى سونيا جرين عام 1918،
ويقال أنه تزوجها، وبحكم هذا فقد أخبرها أليستير بموضوع الكتاب الغريب والرحلات التي أعاد هو القيام بها، إلا أن الانفصال كان مصير هذا الثنائي، لتلتقي بعده سونيا بالرجل الذي أذاع صيت كتاب العزيف. وأعتقد أنكم عرفتم من أقصد، هاورد لوفكرافت، أشهر من كتب قصص الرعب في عشرينات القرن الماضي. بالطبع لوفكرافت كان يسعى لإعادة كتابة كتاب العزيف بالكامل، إلا أنه لم يحصل على النسخة المترجمة. بدلا من ذلك حصل على التفاصيل من سونيا، والتي ذكرها أي التفاصيل بأكثر من 18 قصة من أشهر أعماله. والبطل البشري في قصصه كان العربي المجنون عبد الله الحضرد. أما بطله الأسطوري فكان بلا منازع مخلوق الكوثولو الذي ذكرناه سابقا. أثارت أعمال لوفكرافت العديد من الجدل والنقاش، ما أدى إلى طلب العديد من الكتاب الآخرين من لوفكرافت السماح لهم باستخدام شخصياته في أعمالهم، وبالطبع لوفكرافت وافق لاستمتاعه التام بالضجة التي سببها. أحد أشهر الكتب التي استندت إلى كتاب لوفكرافت الشهير نيكرون أوميكون هو كتاب أطلق عليه اسم سايمون نيكرونوميكون، لكاتب غير معروف الهوية أطلق على نفسه اسم سايمون. توفي لوفكرافت عام 37 بسبب التأخر في تشخيص إصابته بسرطان الأمعاء. التأخر لم يكن نتيجة غلط طبي، بل اسمعوا التالي. الرجل الذي استوحى كتاباته من أحد أكثر الكتب رعبا، وكان أشهر من كتب قصص الرعب المخيفة، كان يخاف من الأطباء. خوفه هذا دفعه إلى عدم استشارة أي طبيب رغم الآلام المبرحة التي كان يعانيها، ليموت بعد شهر من تشخيصه بالمرض. وهكذا انتهت حياة لوفكرافت، وبقي ما كتبه مصدر إلهام وغموض للعقود التي تلت. حسنا، كتاب غامض وموضوعه خطير وانتشاره كبير، إذا لابد أن يكون للأديان رأي به. هذا ما سنطرحه تاليا. أما الرأي الإسلامي فهو ما سيوصلنا للنقطة الصادمة. لنرى. السحر موجود منذ الأزل، والديانات بأغلبها تناولت موضوعه، لذلك كتاب يتمحور بكامله حول السحر لابد أن يكون للأديان من موقف. لنبدأ مع اليهودية. لم نجد أي موقف من الحاخامات اليهودية حول هذا الكتاب، بل لم نجد ذكرا له من الأساس، مع أن العديد من المقالات والتفسيرات لكتاب العزيف ربطته بشكل ما مع أشهر كتب السحر اليهودية القديمة. وأنا هنا أتكلم طبعا عن الكابالا، الكتاب الذي سنتناوله بإذن الله في حلقات قادمة. ننتقل إلى المسيحية. هل تذكرون ما أخبرتكم به عن حرق البابا غريغوري التاسع لكل النسخ التي ترجمت، ومن قبله البطريرك مايكل الأول؟ في هذا دلالة واضحة وصريحة على تحريم الديانة المسيحية لهذا الكتاب، وإدراكها لكل المخاطر التي سببها الكتاب لمن اطلع عليه. أما الغرابة فهي في موضوع رأي الدين الإسلامي في الكتاب ومحتواه. من المعروف أن السحر بكل أشكاله محرم قطعا عند المسلمين. الغريب أن الدين الإسلامي تعامل مع العديد من الكتب التي تناولت موضوع السحر الأسود واستخداماته، وأبرزها كتاب شمس المعارف المعروف بمحتواه المثير حول السحر الأسود وتضمنه طلاسما ورموزا قد تؤدي إلى الأذى النفسي والجسدي. الأمر الذي أدى إلى بروز فتوى بتحريم هذا الكتاب، إن كان من ناحية قراءته أو طباعته أو حتى التداول به، بل إن أغلب الدول العربية والإسلامية منعت طباعة هذا الكتاب ونشره، حاله كحال غيره من كتب السحر الأسود. ولكن على عكس كتاب شمس المعارف أو غيره من كتب السحر، فإننا لم نجد أي ذكر لكتاب العزيف، ولم يأتي علماء المسلمين على ذكره بالمطلق، ولم يحرم أي شيء بخصوصه، لأنه ببساطة لم ترد أي معلومة عن هذا الكتاب أي العزيف، بغض النظر عن حكم الإسلام الذي ذكرناه سابقا حول السحر. ولكن هذا الكتاب تحديدا لم يذكر له ذكر، بل لم يعثر على أي نسخة باللغة العربية، والتي من المفترض بحسب لوفكرافت أن كاتب العزيف عربي، وكل الترجمات أتت من النسخة العربية. وبحسب لوفكرافت أيضا فإن النسخ العربية اختفت برمتها، لكن أين هي؟ هل أثار الأمر استغرابكم؟ إذا تعالوا لأخبركم رواية ستصدمكم، وقد تكون هذه هي فعلا الحقيقة، من يدري؟ بحسب أكثر من مقال في أكثر من موقع، فقد ورد أن لوفكرافت أرسل رسالة إلى المنتج والمؤلف الموسيقي الأمريكي ويليس كونوفر يخبره فيها أن كتاب العزيف، أو كما عرف غربا بنيكرونوميكون، هو من محض خياله تماما،
فلا وجود لشخصية عبد الله الحضرد، بل هي شخصية من تأليف لوفكرافت. واسم الحضرد جاء من اسم عائلة لوفكرافت، فهو مشتق من اسم هازارد. في الواقع لوفكرافت سمى الشخصية في كتابه أبدول الهازرد، ومع كثرة الاستخدام والتصحيح اللغوي أصبح الاسم عبد الله الحضرد لإضافة مزيد من الواقعية للكتاب. أما اسم نكرونوميكون فبحسب لوفكرافت فقد أتاه في منامه، وفكرة الكتاب برمته أتت بعد قراءته كتاب أريبيان نايتس للكاتب أندرو لونغ. المثير في الأمر أن لوفكرافت كان في الخامسة من عمره عند قراءة هذا الكتاب، وخلق أسطورة الحضرد وكتابه. هذا كله باعتراف لوفكرافت نفسه. القليل من البحث يبين أنه من الممكن أن يكون الأمر مجرد اختلاق. فمثلا ما أورده لوفكرافت حول أن أولاوس وورميوس الكاهن قام بترجمة الكتاب عام 1228 إلى اللاتينية غير صحيح، لأنه ببساطة هذا الشخص أي أولاوس كان فيزيائيا دنماركيا من القرن السابع عشر، ولا علاقة له بكتب الأساطير والغموض مطلقا. أمر آخر يثبت اللغط القائم حول هذا الكتاب. الساحر الإنجليزي جون دي الذي ورد في رسالة لوفكرافت أنه أول من ترجم الكتاب إلى الإنجليزية كان في الحقيقة مستشارا للملكة إليزابيث الأولى، وكان معروفا كعالم رياضيات وكيميائي. لوفكرافت في معرض إخباره عن مكان تواجد النسخ المترجمة ذكر اسم جامعة ميسكاتونيك في منطقة تدعى آركهام، إلا أن الواقع يقول أن الجامعة وموقعها من محض خيال لوفكرافت، ولا وجود لهما إلا في قصص لوفكرافت. ومع هذا كله نجد العديد من الأصوات التي تقول بأن الكتاب حقيقي. فمثلا يسألون من أين أتى اسم العزيف؟ وماذا عن تفاصيل الرحلات في العالم العربي وصحراء الربع الخالي؟ أسئلة ما زالت دون جواب شافي. فهم يرون أنه لا يمكن لشخص لم يزر هذه المناطق أكثر من مرة أن يعرف بكل هذه التفاصيل، بل وأكثر من هذا. أكدت بعض المصادر أن النسخة الأصلية الوحيدة من هذا الكتاب هي فعلا موجودة في الفاتيكان في مكتبة سرية للغاية، ويمنع الوصول إليها منعا باتا. إلا أن ما أورده لوفكرافت في رسالة اعترافه بحقيقة الكتاب أرضى الكثيرين من المشككين بقضية الظواهر الخارقة والكائنات السابقة الذين أطلق عليهم لوفكرافت اسم The Old Ones أي القدماء، تاركا بذلك الباب مفتوحا على مصراعيه أمام البحث والتكهن والخيال. إذن أصدقائي، هذا ما تمكنا من الوصول إليه حول كتاب العزيف، الكتاب الذي أثار العديد من التساؤلات وكان وما زال موضع جدل كبير، والأسئلة المطروحة حوله كثيرة. وأنا بالطبع بانتظار آرائكم وإجاباتكم أنتم في التعليقات. هل فعلا هذا الكتاب ما هو إلا محض خيال كاتب تأثر بكتب الأساطير العربية من ألف ليلة وليلة وغيرها؟ لا، بل رسم عالما وتاريخا كاملا لكتاب بمخلوقات أسطورية. وإن كان العزيف فعلا موجود وعبد الله الحضرد شخصية حقيقية وليست من خيال الكاتب، فالأمر أصعب. فهل من الممكن أن يكون الشاعر المجنون فعلا استخدم سحر الشياطين وأنطق الجثث وعرف بالماضي السحيق بما كان يحوي من مخلوقات مرعبة كما تلك المصورة في النسخة الأصلية من الكتاب؟ وإن كان الأمر برمته حقيقيا، أين النسخة العربية الأصلية التي قام عليها كل الموضوع؟ هل ما يشاع أن الفاتيكان يحتفظ بها بسرية تامة حقيقة؟ والأهم، في ظل التداول الخجول للأديان فيما يخص السحر الأسود والطلاسم وهذه الكتب المستخدمة لممارسة هذه الأعمال، هناك دائما إشارة غامضة لتجنب هذه العوالم من دون أي تأكيد أو نفي لحقيقتها. فهل للعزيف وغيره من الكتب والوسائل أناس في عصرنا هذا وصلوا إلى الحقيقة المخفية ووجدوا مفاتيح السحر والأعمال المؤذية التي هدمت بيوت الكثير من الشهود والضحايا؟ لا أحد يعلم.